دي محاضرة وهي على اللغة الدارسوية. زيد الأول الزول هذا النوع كتشي مساسي السينيور اسمي سارينا غنتي دسا كومبيان كونفيرونس السيدي تخدم كيما تيجي لا هو علاش كتجاني دا تريديش صافي تغرم فني برانتا شيني في متى دسا قالوا لي مزورة ورجين مزورة هديني لي نقورا نتشسد دينير ورجي مساسي هدني نشني كل شيء مثل ومرغ لاباس فرحة مليح الساد قال لي غدو قماس نون قماس مقرن أولية سيرتو يمغناس النار وسم مساسي مس حدوش مس الهادي بوراس مس بوروبا مس مردسي ذي مقرننا استمرت أسنيني فرحمت باش الترنيم مكسوب التسفاوم والترنيم مكيبقاش باش نعاد الشاويث تفيس الفم وتسفيث وسم تمريلي نوسع تمريلي ثقرا غلان تقلان هياتي دي وجديتي سقامو اللي غاتنيغ ديبارتمون دو لونغ كولتور دو لونغ اي ليتيراتور اما ليتيراتور عرب دونك سنين تنمير عاد نتي المهال نوكس دوايا غندي وجه نتي ملي ديالنا محسوب الدبغ ستنقرنت الكوراج تنقراني خدمن نتا ديني المدن المسويه مقارن لونسو تنمير فنو يعني ويت دسوري فهم زوار ان شاء الله يتملي لي انتي غادي تسن سين غما ويتو كل نقاش في الجال في ذرا نتمازل دايت دي ثمورث نورس في ذرا نتشاوي لنا دايت ثمورث نورس دونك نشد دويق تو بيتيت كونفيرونس مع اسمها انترفونسيون كونزيانت intitulé enseigner monde oral ديال التشاويث c'est-à-dire aménager standardiser et normaliser une langue محسوب الدويق هو فوس المدن تمازل المدن تشاويث نمشي كزما ديالي نمشي كوما ديالي نخصيتا ديالي نخص الساعة تمازيغ نغتشاويثنا غاتيلي تثلاثة قلنا نسلماديت تكسوتيوين لي جينيراسيون ديكور نسلماديت يثرونا نسلماديت يونا قلنا نخصنا تلمذن سيدايين الدويق خص غدويق هو ذا مزيان في الناس دونك يتزوارا هاني غادي تمزورث نويغ هو خير فرانسيست ماشا
من منطقه الى اخرى هذوك اللي تلا يتمثلوا رسما كيف لا عاد في ثلاثين في ثلاثين ثقبيليت نغد ثانتاليون فيا الوغ à tous les niveaux نزمر عاد تمام يسويرنو كنا في الاسم لي فاريونت المتغيرات انا منقرص مزيغ ثنضوي الى مورفولوجي ثلغه يفسنا لغه لي ليكسيك دو موال الى فونيتيك ثمسيسليت ادنا في اللان دي فاريونت عندي شغل امدياثن ادنيني ارياز ولا نيض كاينين ارياز ذيت مثلا تنضوي ثمسيسلات سي اون فاريونت فونيتيك لا يا ماشي فويا يا ثغال مثلا لقى كايني باغ اكزومبل ارتشا تروح تسي كايني ارتشا يجي كايني ايتشا يجي كايني اسكا يقول اسكا دي قبايلي سي مون كومبوزي اس كا اس ديس اس يقول دونك دايت عاد الناس une variation une variation plutôt sur le plan phonétique. أنا فعلا تنضوي sur le plan morphologique. محسوب ثمرة لا فورم شكل ثمطوث أشيني ثمطوث ويجي أشيني دنزوار سي تمزط أشيني ثمطوط. دونك ذاك يلاقيك دونتال ت هذه ولان فريكاتيف ثمطوث هذه ولان une laryngale ها همطوث إلا ماني يتبدل complètement la forme donc la marque de féminin دايت تروح متى نمشي قارن أمطوف نير أمطوف لا هيت donc c'est une variation au niveau morphologique une variation sur le plan lexical نزمر نشان ديا أنني يذاني قارن إميرا يذاني قارن لقا يكتولان إمارو دي ثمزات إميرو دي سميس دي تمازق نوطلاس نطورو دي عاد دي ثنتالين ثياب ثورة دي قبايليت دونك دا يتدنف باللي لا فارياسيون تنضوي الاختلاف المتغيرات اللانت او نيفو انتر دياليكتال محسوب داخل نتيش نتنتلا في لهجة واحدة والنف عاد تنضوي في لا جار ثنتاليون تمازق سمثا جات قبايلي تشاويت جار ثمزابي التركيث ارثقارا donc c'est-à-dire que cette langue qui est le berbère présente des variations parfois profondes au sein de la même variété a besoin d'être aménagée, standardisée et normée. محسوب لازماس تنستف تنسيسمت سيدين نخدم أي منقار تسلوكنت سي لا نورماليزاسيون لا نورماليزاسيون محسوب أني الساسي في ثلاث باش نسري تيشن في ثلاث تيشن في ثلاث تلي تزدي تشريك قن تدسر جار يودان يمازغن سومثا يقدان دايت مازغان المغرب du Nord. Cela d'un côté. De l'autre côté, et dans l'état actuel de la langue, un mazir, le passage à l'écrit, محسوب سي في ماويث سي الشفهية بالكتابة سي في ماويث غثيرة دايت la standardisation de la langue sont des conditions absolues. Non seulement pour le développement de la langue et de la culture amazigh, mais tout simplement pour leur survie. ما نمشي نتايلا ولا نمشي نسمع الناس نتايلا الناس امازيغ داني قلنا نقارنك كيفاش قلنا الكره تمث الكره تروح ما خطر الا ان بروبليم au niveau le passage de l'écrit de l'oral vers l'écrit il a عدد le monde qui supportait l'oralité traditionnelle s'y prend chaque jour محسوب التفدي مغارن وقموثن تمشارتي سي بيبليوتيك تروح التفذ ولاش لا ترانسميسيون عادنت بدير لي زاجون كولتوريل اونسيان ديسباريس بو ا بو دايت قصد غد في مغارين يودان قلان تفوندي في ثلاث ورعاد تثلاينت الناس بلي ولاش وسع جار بابات ذميس ولاش وسع جار هذا الداث ذباباس ذميس التفذ هذا الداث محسوب بالجد يتثلاث الامازيغ اللي مونوليك يسم تيشن تثلاث باباس يسم دو لونغ باغ كونتر الميس ودي سين شابه يسمس يزمر هذا بليزيور لونغ بلوري لانغ يعني ملتي لانغ ماش انا
الطفل لا لونغ ماتيرنالنس تروحس تشويك رياليتي نتاع عشيت هذا يثبت انت تروح الغار ساكني بابا يهضرها في الدار يهضروها مواليه وانا ما نهضرهاش دونك اذا يمكن الباساج ولاش الساغ يلان جاروبه في الميس ويتعداشا تمسلايتي لي متعداش تثلاثي لي مهديشا ولاش ترانسميسيون مي اذا فرح تمسلاي يروح كلشي يرز يروح يدرس يروح نوانساي العوايد من الصبايا دي سنيله يروح كلشي صافي كدايت نزمر بني لا لونغ امازيغ لا لونغ شاوي لو ديالكت شاوي يطوندونج سي بور سولا ادي قيمه نقاري يوما فلاما اهنا ويثي اهنا كسيتي سي تيماويث سي بريده ينتيماويث سي بريده الشفهيه اهنا وعاء غرمتا غرثيرا ويت باش ديلي محسوب لي باساجير باش ديلي لازم انا نعدل ثلاثه بريد مثلا سي لاميناجمون لا ستاندارديزاسيون اي لا نورماليزاسيون اسمو تشا نقص ثلاثه نوط وسطرا دونك الا كانوا النور لا تسلو بنت الو دايت من التقصير الديني صغاديني باللي لي chaînes de transmission seront les conditions de production et d'existence même de cette culture orale disparaissent. C'est بدو الا بقيت شغل متفر ادناك باللي même la production معليش نخسر تنسلوليتي دوني غات في قرشتني اتنكسيتي تكبري نتمتانت ماني تناول بريد نتيرا دونك دايت من تاكلزم يلزم لا برودكسيون انتاج لا برودكسيون ديال الشاوي الدومين شاوي اسكي لاش ولا ولاش خدمت اسل وسطا مزيان بتيت كومباريزون جا في ثلاثنا تثلاث ثنتا لنا نقاشا ثنتا لنا ديالكتنا لهجه تقبيل ماني نزمر ان بلاصه نشني نسرسي منا ذي بريدايا نتيرا لي ثاغول تاع الدومينايا نتيرا ماني لا نشوي بار كونتر القبيل اتزرم متى غرسن يعني فريمون سي طونو انت في المكسب يشوفون وتخدم منك لقيتش بار كونتر القبائل غرسن بلوس دو 60 رومون يعني لي رومون برك ونقال مكتوب الروايات غرسن بلوس دو 60 هتجم في الليسين لي نوفال هتجم فيدير لي جونغ ليتيرال لي ريكي دو بروفير غرسن كلشي سيرتو لي برون كيما كاع غرسن يموال بيلان ستمازيغ فرنسي ستمازيغ انجليزي فرنسي ستعرب ستمازيغ كلشي لا غرسن سون كيكيبي بار كونتر لي شاويين وغرسن اكيد قيتش دونك دايت نحس باللي نشني دولاش سنتايف ولايا مصفى دايت تيتنا دولاش بارطور القبيل خاطر نتدار دون غرسن اتزرم شي من تزراوين لي زيتود يخدمن لي زيتود جا دونك تلاش في نيكتوراك ستادير بوست غرادياسيون في زراوين ثينيجيين ادنا في برك في زراوين لي زيتود يخدمن الدراسات تخدمن على مستوى لا ليسونس سي دي ميلي دو ميموار إخافة ينتجر توراك دي ميموار دو فان ديتود رسالات نهاية تخرج غرسل لا ليسونس سي دي ميلي قلال بار كونتر يشاوين كيما غرسل اون ديزان يكتوخد من داير يعني استغرق كان تمي فوالا هايت سيتانا عدمت سيد ما نظن أن تديكور أونسيني فالوريز دوطر هذا يتعوصي قلنا نعاونش على الثلاثة وثلي شكور دونك ميم لو سيستيم إلي كونتر إلي سي توجور دو فالوريزي إي فافوريزي دوطر لونغ دوطر ريفيرونس كولتورال خدمت أنا تي برانيين تي جنطالين تي كراكادين سوبريين براين مورثنا وسينتي سي تسمى نورسو مالو نورسو بونزو سي سيك وين هنتيت امبوزي من فلانا نتشني في ثلاثنا ثيماتنا لا لونغ ماتيرنالنا انا جيت تقربون ديك خاننا دونك l'enseignement est accentuant, accélérant en parallèle le processus de marginalisation et de régression et folklorisation à la fois. في ثلاثنا في الفولكلور من مكسني شاوية أرواح بندر ثنا قش أو ثنا دستانجا أربع ثنا نبريدة فوالا حتى في ثلاثنا هنا شاويين حتى لا فاريون كله
Heureusement, avec l'éveil linguistique identitaire, entre parenthèses, à part quelques militants, quelques essais, par la suite, le nouveau statut de la langue berbère comme langue nationale, depuis 2002,